أعزائي التلاميذ والطلبة، مرحبا بكم في لاشين ديالكم على يوتيوب مازيال. وبريزيزامون في هاد لا سيري دي زيكزارسيس هو اللي غادي نخدمو فيها دي زيكزارسيس في لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. ومرحبا بكم معنا في هاد الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. هذا سي ليكزارسيس 2 في هاد لو طابلو، ليكزارسيس 3 بالنسبة ل لا كونطابيليتي اناليتيك. بالنسبه للدوزيام اكزرسيس ديالنا غادي نشوفوا تريتمون دو شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. قال لك اسيدي يعطيونا ان طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت ديال اون انتربريز في مارس 2021. عطاونا دي شارج انديريكت توتو دو ريبارتيسيون بريمير. بالنسبه لو مونطون ديال لي ريبارتيسيون بريمير 160225. عندنا دي سيكسيون اوكسيليير اللي فيهم ادمينستراسيون ديجا عطينا التقسيم دابا في لي سيكسيون بريمير، يعني ما غاديش نديرو حنا لي بورسونتاج هنا مهنينا منهم. ادمينستراسيون ب 31875، اونتروتيان ب 13812.5، ماغازان ب 13093.75. بالنسبه لي سيكسيون برينسيبال فعطينا اتولي 1 اتولي 2 اتولي 3 اي ديستريبيوشن، وكل وحده بالمونطون ديالها ديجا كالكولي. عندنا اون دوزيام ريبارتيسيون اللي هي لا ريبارتيسيون سكوندير، وهادشي اللي مطلوب منا في هاد ليكزارسيس. هو عندنا ادمينستراسيون اونتروتيان ماغازان. بالنسبه غير كتذكير بالنسبه لا ريبارتيسيون سكوندير فاحنا كنهزو داك لي سيكسيون اوكسيليير وكنوليو نعاودو نفرقوهم مره واحده اخرى على لي سيكسيون برينسيبال. هكا في التالي ديال ليكزارسيس كيوليو عندنا سيكسيون اوكسيليير كيساويو زيرو، ولكن حلي كنخويوهم لي مونطون ديالهم، ولكن كيكونوا ديجا تولاو دخلنا داك لو مونطون ديالهم مع لي سيكسيون برينسيبال اللي هما اتولي 1 اتولي 2 اتولي 3 اي ديستريبيوشن. سي بون. فاش كيكون هكا التداخل فضروري ما كيكون واحد البيتي كالكول بالنظمه ومن الترافاي افير، يعني خصنا نكومبليتيو لو طابلو. انا غادي نقول لكم ديروا بوز، تكونسونطراو، بداو تخدموا ليكزارسيس مزيان، ارتكبوا اغلاط في لي زيكزارسيس، وعاد داك الساعه تشوفوا معايا من بعد لا كوريكسيون، ونتمنى انها تكون مفيده لكم وبزاف. وبالنسبه لهاد لو تيب دو طابلو فضروري ما كيتحط في لي زيكزامان، وشي حاجه اللي هي مهمه وبزاف انكم تكونوا خادمينها ومدربين عليها مزيان. فبالنسبه كما قلنا في لا كوريكسيون عندنا لي توتو دو لا ريبارتيسيون بريمير ديجا محسوبين. غنمشيو للريبارتيسيون سكوندير، غادي نبداو بلادمينستراسيون. فالادمينستراسيون كيف ما كتشوفوا عندنا لو مونطون ديالها هو 31875، ولكن الحاجه اللي زوينه دابا هو ان لادمينستراسيون ما كتعطي حتى شي سونتر واحد اخر، فهي كتعطي لي سونتر واللي ما كيعطيهاش شي سونتر، يعني غير هي بوحدها اللي كتعطي لي سونتر بحال لونتروتيان والماغازان اتولي 1 اتولي 2 اتولي 3 اي لا ديستريبيوشن. يعني هذا غيسهل علينا الحساب. غنهزو داك لو مونطون اللي عندنا في ادمينستراسيون اللي هو 31875، غادي نحطوه في لي مونطون تما 31 على كلشي بالاحمر باش يبان لكم 31875، وغادي نبداو الكالكول ديالنا. فمن احسن حاجه هو اننا من تحت داك ادمينستراسيون ديريكتومون داك 31800 فتحت اللي داك لادمينستراسيون غادي نجيو نديرو تمايا، غادي نديرو ناقص، يعني ناقص 100%، لان هذاك المونطون كله غادي يتفرق على لي زوتر سونتر. ناقص 100% يعني ناقص 31875، وغادي نبداو نفرقو. يعني 31875 في 10% هي 3187.5 بالنسبه للونتروتيان. بالنسبه للماغازان ف 31875 في 5% لا تعطيني 1593.75. لاتولي 1 غتكون كتساوي 7968.75. بالنسبه لاتولي 2 25% فهي حتى هي نفس لو مونطون 7968.75. l'atelier 3 le même montant. et بالنسبه لا ديستريبيوشن 10% يعني كتساوي 3187.5. هكا غادي نكونوا سالينا مع لادمينستراسيون كيف ما شفتوا. يعني اصلا داك لو مونطون ديال لادمينستراسيون اللي هو 31875 طيرناه من لادمينستراسيون وفرقناه على لو غيست دي سونتر. مي بالنسبه لونتروتيان وماغازان ما غاديش يكون بهذه السهوله. علاش؟ لان لونتروتيان كيف ما كتشوفوا داك 13812.5 فهو كيعطي منها، يعني داك لو مونطون كيفرقوا على لي زوتر سونتر ماغازان اتولي 1 اتولي 2 اتولي 3 سي دو سويت، ولكن حتى الماغازان كيعطيه واحد لو مونطون. هذا هو اللي جاينا شويه في شكل. كاينه واحد 10% تما ديال الماغازان كيعطيها لونتروتيان، ماغازان كيعطيها لونتروتيان. دو ميم بالنسبه للماغازان، فالماغازان
حتى هو فيه 13093.75 ولكن ماشي هذاك هو المونطون فينال ديالو، يعني اصلا ماشي هذاك هو التوتال، لانه ديجا هو واخد من عند لادمينستراسيون وكيعطي لونتروتيان. فهنا كيكون عندنا واحد تيب دو ديستريبيوشن ولا داناليز ولا دو ريبارتيسيون كي كروازي، يعني كنطيحوا في ان لونتروتيان كيعطي واحد لابارتي اللي هي ديال 15% للمغازان، والمغازان كيعطي واحد لابارتي اللي هي 10% لونتروتيان. فباش نحسموا في هذه القضيه كيخصنا نديروا النظام ديالنا. وبالنسبه لهاد الكالكول دو ريبارتيسيون ولا دو بريستاسيون ريسيبروك كنديروا او اللي رمزوا لها هي لونتروتيان، ام هي المغازان، وحده عطيناها الزرق والاخرى اورانج باش تزيدوا تميزوا بيناتهم اكثر. بالنسبه لاو اونتروتيان فكتساوي هي 13812.5. يعني هنا ما غاديش نمشيو لا ليني اللي فيها اونتروتيان، كنمشيو للكولون. حسبوا معايا التوتال كنمشيو للكولون، يعني نمشيو للكولون اونتروتيان سيكسيون اوكسيليير ادمينستراسيون حدا اونتروتيان، وكنحسبوا باش نجمعوا التوتال هي 13812.5 زائد 3187.5 اللي كانت خداتها من عند لادمينستراسيون زائد 10% من المغازان اللي حنا اصلا ما عارفينهاش، مازال ما عارفينش الحساب ديالها. بالنسبه للمغازان فهو عاوتاني كنمشيو لي كولون وغادي نلقاو بان المغازان تما عندنا سيادنا المغازان فيه ديجا 13093.75 درهم زائد 1593.75 اللي خداها من عند لادمينستراسيون زائد 15% اللي خصها تعطيها له لونتروتيان. فكيكون بيناتهم هاد ليشونج، يعني كل واحد تعطي لواحد. حنا غادي نحسبوا داكشي، غادي نجمعوا داكشي اللي يتجمع. يعني في لونتروتيان غادي نديروا 13812.5 زائد 3187.5 هي 17000 زائد 10% مغازان. بالنسبة للمغازان فغادي تساوي لنا 13093.75 زائد 1593.75 اللي تعطينا هي 14687.5 زائد 15% اونتروتيان. حد هنا مزيان. غادي نمشيو دابا عندنا تما بلونتروتيان عندنا 17000 ولكن عندنا زائد 10% مغازان. حنا مغازان ديجا عندنا لتحت هي 14687.5 زائد 15% اونتروتيان. غادي نعوضوا مغازان بديك ليكواسيون ديال نعوضوا ام بديك ليكواسيون ديال ام اللي كاينه تحت ديال المغازان، غتولي عندنا اونتروتيان كتساوي 17000 زائد نديروا معقوفتين 10% من شحال اونتر بارونتيز 14687.5 زائد 15% اونتروتيان. الا لاحظتوا غيوليو عندنا في داك السطر ديال اونتروتيان يعني عندنا ولا مجهول واحد. مغازان غادي نخليو اللين ديالها كيف ما هي، نبقاو خدامين دابا غير مع لونتروتيان. غنقولوا بان لونتروتيان كتساوي 17000 غادي نجمعوها تولي عندنا 17000 زائد 1468.75 زائد يعني 10% ضربنا 10% ضربناها في 14 في 1687.5 عطاتنا هي 1468.75 زائد 10% مضروبه في 15% او هي 0.015 اونتروتيان. المغازان تبقى توجور هي نفسها. غادي نمشيو لونتروتيان غادي تكون عندنا الا جمعنا فغتولي عندنا هي 18468.75 زائد 0.015 او اونتروتيان. المغازان تبقى توجور نفسها. وغادي نمشيو نديرو اونتروتيان كتساوي يعني دابا اونتروتيان غادي نجيبو اونتروتيان مع اونتروتيان غتولي عندنا اونتروتيان ناقص 0.015 اونتروتيان كتساوي 18468.75 يعني اونتروتيان كتساوي لنا 18468.75 مقسومه على الا درنا داك اونتروتيان يعني هي واحد ناقص 0.015 فغتبقى لنا غير اونتروتيان غير او نقسمو غتعطينا هي 0.985 يعني غادي نقسمو على 0.985 يعني لونتروتيان كتساوي لنا 18750 درهم. هكا لونتروتيان غتكون هي 18750 درهم. وغنمشيو نعوضوا داكشي في المغازان غتكون المغازان كتساوي لنا هي 17500 درهم. سامبلومون غادي نحتفظوا بهذوك لي مونطون. غنمشيو للونتروتيان وغنمشيو للجهه ديال لي مونطون وغادي نديرو تما 18750 درهم. وغنمشيو للبلاصه اللي كتكروازا فيها اونتروتيان مع اونتروتيان ونديرو ناقص 100% يعني ناقص 18750 درهم. وغادي نبداو نقسمو على لي زوتر سيكسيون يعني 15% غتمشي للمغازان 25% غتمشي لاتولي 1 20 لاتولي 2 30% لاتولي 3 10% ديستريبيوشن. فالتقسيم ديالنا غيكون هكا يعني غتكون عندنا 2812.5 بالنسبه للمغازان 4687.5 بالنسبه لاتولي 1 3750 لاتولي 2 5625 لاتولي 3 و 1800
و75 الديستريبيوشن. غنوليو نديرو لا ميم شوز بالنسبه للمغازان، فغنمشيو لي مونطون وغادي نحطو 17500 وغادي نمشيو لداك الكروازي مع فاش كاين كتكروازا مغازان مع مغازان، وغادي نديرو ناقص 17500 يعني ناقص 100%. وغنديرو التقسيم ديالنا كيفاش خصو يمشي، يعني 10% غتمشي لونتروتيان، 30% لاتولي 1، 30% لاتولي 2، 30% لاتولي 3. فهي غادي تكون 1750 بالنسبه لونتروتيان و5250 اتولي 1، 5250 اتولي 2 و 5250 لاتولي 3 اللي هما 30% من داك لو مونطون توتال. وهكذا في التالي فاش غادي نديرو الريبارتيسيون اللي غادي تكون عندنا تاليه، فغادي تكون عندنا 160425 لو مونطون اللي كان في الاول هو لو ميم مونطون اللي غيبقى، ما يكون عليه حتى شي تغيير غير لا ريبارتيسيون. يعني غنكونوا ادمينستراسيون كتساوي زيرو لان خوينا لادمينستراسيون عندنا 31875 ناقص 31875. اونتروتيان الا مشينا جمعنا داكشي اللي فيه الزائد ونقصناه من 18 ناقص درنا ناقص 18750 غنحصلوه على زيرو. المغازان الا مشينا جمعنا داكشي اللي فيه الزائد يعني ما فيهش سيني نقصنا منه 17500 غنحصلوه على زيرو. يعني غنكونوا خوينا لي سيكسيون اوكسيليير وفرقناهم على لي سيكسيون برينسيبال. غتكون عندنا اتولي 1 ولات كتساوي 46381.25، اتولي 2 الا جمعنا غادي تكون عندنا هي 39456.75، اتولي 3 هي 41218.75 والديستريبيوشن هي 33358.75. هكا غادي نكونوا سالين على الاكزرسيس. نتمنى ما نكونش زربت عليكم شويه. بالنسبه لهذا التيب ديكزرسيس فضروري ما انكم تخدموا 1 2 3 زيكزرسيس باش تمرنوا مزيان، وحنا مازال غادي نخدموا دوطخ اكزرسيس ان شاء الله بحالهم باش تزيدوا تمرنوا على هذا التيب ديكزرسيس. وملقانا فيديو ماجي ان شاء الله. ابيانتو.